السلام عليكم. ازيكم متابعيني عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل معاكم حاجه كده مفاجاه. انا سايباها حتى نفتحها مع بعضينا. هنعمل ان شاء الله ورقه اللحمه بطريقه بسيطه قوي وسهله، وهتوصل معاكم للنتيجه اللي انتوا عايزينها من غير اي من غير اي تعب او مجهود. هتوصل للطعم اللي انتوا عايزينه، وريحتها جميله جدا، هتخلي ريحه البيت حلوه قوي. بصوا شكلها، عايزه اوريكم عامله ازاي. عايزه اوريكم، بصوا شكلها، لون اللحمه رائع، شكلها جميل قوي، وعايزه اقول لكم طعمها ان شاء الله هيعجبكم جدا. بصوا الخضار دايب ازاي فيها، مش مستحمل. بصوا ناعم ازاي، واللحمه هيت سهله طريه جدا ودايبه خالص، وما فيهاش اي حاجه خالص. بصوا، ولا شده ولا مطه ولا اي حاجه. طعمها حلو قوي وبسيطه وسهله، وبجد سريعه. غدا سريع للي محتاج يعمل اي حاجه بسرعه، مش في وقت يعني. اللحمه انا عاملاها قطع كبيره، لو حابين تعملوها قطع صغننه مش هاخد وقت منكم اسرع كمان من اللي انا عاملاها ديت. جربوها وبجد هتعجبكم ان شاء الله. اتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه، ويا ريت تعملوا لايك، تعملوا اشتراك للقناه، ويا ريت تعملوا منشن لاصحابكم وتشيروها عشان تتنشر في كل الصفحات. اتمنى ان شاء الله تعجبكم، وتعالوا بينا نشوف هنعملها ازاي الوصفه باذن الله. عندي اول حاجه هشتغل بيها النهارده حوالي نص كيلو لحمه ضاني، فيها هي تقريبا حوالي حتتين ريش كده، والباقي لحمه عاديه. بتدي طعم حلو قوي وبتنزل دهون جميل، يعني دهون تعتبر مفيده في وسط الخضار والحاجات دي كلها. انا لو عندي هنا لحمه قطع صغننه، هحط اللحمه زي ما هي، مش هعمل فيها اي حاجه، زي ما هي مع تشكيله الخضار اللي انا هعملها لكم بعد شويه وهنحطها. لكن بما ان اللحمه قطع كبيره كده اهوت، وفيها زي ما قلت لكم كده اهوت عظم وكده، فاحنا هنديها الاول صدمه على البوتاجاز بحيث انها تحتفظ بطعمها من جوه والطراوه اللي فيها، وتدي طعم حلو قوي للاكله يعني. فهاخدها دلوقتي على البوتاجاز. هجيب حله على البوتاجاز واعلي عليها النار، وانزل فيها بمعلقه سمنه صغننه مش كبيره، عشان هي اصلا السمنه بتنزل دهون، بس دي عشان تاخد فيها الطشه الاولانيه بس. واسيبها كده اما تسيح وتسخن كويس قوي. اول ما الاقيها سخنت كويس هنزل فيها باللحمه. وهخلي النار عاليه عليها قوي لحد ما تاخد لون، وابدا اقلبها الناحيه التانيه عشان اشوحها كويس. بعد ما خدت لون اهي هبدا بقى اقلبها. بصوا لونها بقى حلو ازاي، ولسه كمان هشوحها تاني وافضل اقلب فيها. بس انا بس ايه، ده البدايه بتاعت اللون اللي هو الناحيه التانيه. اتاكد بس انها اهم حاجه ما خدتش ميه، ما نزلتش ميه اي خالص. ما نزلتش اي ميه خالص. وهنزل معايا هنا بحوالي كام فص حبهان وورقتين لورا. هيدوا طعم حلو قوي ليها، وفي نفس الوقت ريحه جميله. شايفين لونها بقى حلو ازاي. بصوا شكلها، بصوا اللون حلو قوي كده. هنطفي بقى عليها ونرجع تاني لورقه اللحمه عشان نكملها. هنجهز بقى الخضار اللي احنا هنشتغل بيه. عندي اهو البطاطس مقطعه مكعبات، بس طبعا مقطعاها مكعبات تخينه شويه علشان ما تتهريش على ما اللحمه تستوي. عندي طماطم برضو شرايح، جزره كبيره مقطعاها شرايح برضو تخينه شويه، نص معلقه توم مفروم كبيره، نص معلقه كبيره توم مفروم، وبصلتين كبار متقطعين جوانح. التوابل عندي ملح وفلفل وزعتر وجنزبيل وبهارات. بس كده، دي كل الحاجات اللي احنا هنشتغل فيها النهارده. هاجي بقى اجيب طبق كده اهو، واحط فيه البصل. اول حاجه خالص هنزل بالبصل، وهنزل عليه كمان بالتومه، والتوابل اللي هي الملح والفلفل والزعتر والجنزبيل والبهارات، وهقلبه كله ببعضه كده اهو. قلبناه، هنزل بقى عليه بالبطاطس.
وانزل كمان بالجزر، واقلب برضو تاني كله ببعضه كده. اتاكد ان التتبيله كله خد من تتبيله البصل والطعم بتاعه. بس كده. هنزل بقى عليه اخر حاجه بالطماطم. مش هقلب بقى كده بايدي، لا هقلب كده عشان الطماطم ما تتبهدلش. هنا بقى في الفتره دي اللي يحب يحط صلصه، يحبها حمرا يحط. انا بحبها عن نفسي وقت اللحمه ما تبقاش لونها احمر قوي، فهكتفي بالطماطم بس. لكن اللي حابب يحط صلصه. نسيت هنا ازود لكم صح قرنين فلفل. هنا ازود كده القرنين الفلفل. اللي حابب يحط رومي براحته، اللي مش حابب يحط الحار، بيدي طعم حلو ونكهه. بس وهقلب بقى كده كله ببعضه. وهجيب بقى الصينيه اللي انا هنزل فيها الشغل ده كله. دي كده الصينيه اللي هشتغل فيها. هجيب فيها ورقه فويل، اوزعها كده على الصينيه. اهم حاجه تكون كبيره عشان اعرف اقفل عليها كويس. واجيب كمان ورقه زبده واحطها عليها. ورق الزبده احسن في الاكل طبعا، عشان المفروض ان الفويل بيبقى ضار شويه في الاكل، مش المفروض انه يقرب من الاكل على طول. فورقه الزبده دي تبقى فيصل ما بين ورقه الفويل وورقه الزبده. وهجيب بقى اللحمه اللي انا عاملاها. بصوا اللحمه كده بعد ما اتشوحت لونها وشكلها جميل قوي. بصوا لونها عامله ازاي، واخده لون درجه لون حلوه. هنحطها بقى كده. هنزل بقى كده بالخضار اللي انا عملته، احطه حواليها، وزعه كده حواليها كلها. هوزع بقى كده الحاجه كويس حواليها هنا. وبرده اخلي اللحمه برده ظاهره شويه كده، انا مش عايزاها تبقى تحت قوي، عشان لما تيجي تاخد لون تحت الشوايه تبان وتاخد لون حلو معاها، وتبقى محمره، ما تبقاش كل زي مسلوقه كده. بس كده هجهزها بقى كده اهوت عشان اقفلها كويس. هنا قبل ما اقفلها بس انا طبعا مش حاطه اي ماده دهنيه خالص. هاجي بس ممكن السمنه اللي هي كانت في اللحمه دي، السمنه اللي هي طالعه في اللحمه، احط منها بس معلقتين كده فوق الوش، تدي نكهه اللحمه الضاني، هتخليها جميله قوي. ودي تعتبر الماده الدهنيه اللي احنا حاطينها، يعني كانها مستويه في اللحمه منها فيها. بس انا مش هكتر، معلقتين بس وهقفل على كده. هاجي بقى كده اقفل. اهم حاجه اقفل ورقه الزبده كويس قوي عشان اتاكد ان مفيش حاجه تخرج بره. هقفل بقى ورقه الفويل، ودي لازم اتاكد انها تقفل كويس جدا، لان لو ما اتقفلتش كويس هيطلع بخار الميه. لو طلع بخار الميه كده عرفنا ان هي مش هتستوي كويس. لازم اقفل عليها عشان اللحمه تاخد سوا كويس. على فكره اللي حاسس ان اللحمه ممكن تاخد سوا منه اكتر، ممكن يحط معاها نص كوبايه ميه، او ممكن واللحمه بتشوح يحط معاها نص كوبايه ميه على لما تغلي فيها شويه وبعد كده يكملها. بس انا عارفه اللحمه عندي مش هتاخد سوا، فمش هطول عليها قوي. فكده اقفل ده كويس قوي. بس كده اتاكدنا ان انا كده ان شاء الله مش هيخرج منها حاجه. هدخلها بقى الفرن زي ما هي كده اهوت، على درجه حراره وسط لحد ما تستوي. تاخد لها تقريبا من ساعه ونص لساعتين في الفرن، او حسب سوى اللحمه بتاعتكم. نحطها بس من تحت على الفرن على طول حوالي مثلا ربع ساعه، تلت ساعه، نتاكد انها سخنت كويس وغليت. وبعد كده نحطها في وسط الرف اللي في الوسط لحد ما تكمل سواها خالص، ونرجع لكم تاني ان شاء الله بعد ما تستوي. دلوقتي بقى هنشوفها بعد ما طلعت من الفرن اهي. لازم نكون حذرين جدا جدا واحنا بنفتحها، خدوا بالكم عشان السخونيه بتاعتها. فهنفتح براحه كده. نشيل ورقه هنا كده.
ودي ورقه الزبده. بصوا منظرها مش عايزه اوصف لكم عامله ازاي بجد. بصوا شكلها احلى ورقه لحمه ممكن تاكلوها. جربوها بالطريقه دي واكيد هتعجبكم ان شاء الله. ريحتها وطعمها جميله جدا. مش قادره اوصف لكم شكلها عامل ازاي، بس بجد حلو قوي. جربوها وسهله وبسيطه، واعتقد ما فيهاش اي شغل خالص، وهتوصل معاكم النتيجه اللي انتوا عايزينها بطريقه بسيطه جدا. بصوا حتى اللحمه متشوحه وفضلت زي ما هي بلونها هي جميل. ان شاء الله تعجبكم. يا ريت تسيبوا لي كومنت برايكم فيها، ولو عجبتكم يا ريت تدوسوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. كان معاكم ميمي في المطبخ، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.